مي قبل غادي نشوفو شكون بالنسبة للميغوار سفيريك. كاينة واحد أوتر فورميل كنا البارح شفنا جوست هاد لي دو فورميل هادو ديال غاما كتساوي أ بريم بي بريم على أ بي ديمونسيون ديال ليماج و ديمونسيون ديال لوبجي كتساوي اس أ بريم سور أ اس ولا اس أ بريم موان اس أ بريم على اس أ. أوسي كاينة واحد كاينة هاد لا فورميل ديال الكونديسيون اللي هي بدلالة سي دلالة لو سونتر سي سي أ دو سي أ دو بيان سي أ بريم على سي أ ان سي أ. كوم سي أ لا ما تطيحوش. الوغ هادي اللي تسالت. كاينة واحد الحاجة بغيت نأكد عليها وأن هاد لو كونفونسيون دو سين c'est-à-dire les angles étant toujours orientés de la normale vers alors الصوت مسموع دابا؟ مزيان ملي مسموع. الوغ اللي بغينا نأكد عليه هو les angles étant toujours orientés de la normale vers le rayon. ديما l'orientation ديالهم من la normale vers le rayon. Le rayon incident ولا le rayon réfléchi ولا le rayon réfracté. On vient de noter positivement. Donc إلا مشينا مثلا هنا في الميغوار بلون هاد لونغل هادي تجي من لا نورمال. هاد لونغل هادي لونغل دانسيدونس لي بلو جون تجي من لا نورمال vers هاد اورينتي دو لا نورمال vers هاد لو رايون انسيدون. دونك هذا هو لو سين بوزيتيف ديالها. دونك غتكون عندها هنا هذا هو لو سين بوزيتيف ديالها وهادي غيكون دو لا نورمال vers لو رايون ريفليشي. هذا هو لو سين بوزيتيف ديالها. صافي هادي نأكد على هاد لا نوطاسيون. دابا نمشيو ليكزارسيس الميغوار سفيريك. عندنا واحد الميغوار هاد الاكزومبل ما عندكمش في التيتي ولكن نتوما في التيتي ما خديتو ميغوار كونكاف اللي هضرنا عليه البارح. دابا نشوفو ميغوار سفيريك كونفكس اون فوا لا تريتي. Alors l'exercice كيقول on considère un miroir sphérique convexe de centre C عندها واحد de centre C et de sommet S de rayon de courbure R égale SC. هادشي اللي كنقول لكم ان لو رايون تيساوي لنا SC تيساوي SC égale 30 cm et un objet AB de hauteur 1 cm. Alors, la première question que je voulais donner la position du foyer F. La deuxième question que tu veux déterminer l'image A'B' de AB en précisant sa position, sa nature, son sens et sa taille dans les différents cas suivants. Donc, les deux cas sont traités au fur. Premier cas, on a SA qui moins 30 cm. Donc, le cas de où SA égale 20 cm. Préciser dans chaque cas la nature de l'objet et faire la construction de l'image pour chaque cas. Alors, on a la question dans la position du foyer F. Je les foyers F et F' sont confondus au moins le centre de le rayon SC. Donc là, je donner la position. Parce que tu as la position de le foyer F. Donc c'est que je SF. SF. La valeur algébrique. Maintenant, dans la position de l'objet, tu as SA. Dima, S, le sommet intervient. Ça fait. Alors, la solution.
Le foyer F du miroir se trouve au milieu du segment SC. Le milieu du segment SC. Et SF, donc il est le milieu, donc SF, je commence à dire 30 اللي هي 15. Donc, on a atteint la position de F. Première question, je remets là. La deuxième question. La deuxième question, que tu peux déterminer l'image A', B' de A, B en précisant sa position. Alors, je vais la position de l'image A', B'. Donc, on va S, la valeur de SA'. Je vais la valeur de SA'. أول حاجة طلعنا في راسنا هي لا فورمي دو كونجوغيزون ديال لوريجين وسومي بالنسبة للميغوار سفيريك. الوغ هي اللي غادي نحطو هنا. الوغ قلنا أن الكيسيون الأولى قلنا قالك دون لا بوزيسيون دو فويي اف دونك اون دوا ديتيرميني اس اف. كنعرفو أن لي فويي سون كونفوندو اف اف بريم سون كونفوندو وأنهم كيكونو في لو ميليو ديال لو غايون و لو غايون هو اس سي. دونك بما أن لو غايون اس سي كيساوي 30 دونك وعندنا لي فويي كيكونوا بجوج في لو ميليو ديالو دونك اس اف غتساوي 15 نص ديال هاد الديستونس. هي غتبان تبان لك هنا في لا فورمول كونجوغيزون. قلنا عندنا فورمول كونجوغيزون لوريجين والسومي. L'origine au sommet est 1 sur SA plus 1 sur SA' égale 2 sur SC qui تساوي 1 sur SF. Donc SF تساوي SC sur 2 و SC هي 30 30 sur 2 هي 15. C'est bon. Alors قلنا في لا كيسيون خصنا نحدو هنا الكيسيون الثانية خصنا نحدو لا بوزيسيون دونك خصنا نحدو SA'. alors عندنا لا فورمول كونجوغيزون اللي هي هادي وغادي نجبدو SA' ديريكتومون. غنجبدو SA'. غنعتبرو هاد اس سي هادي مكايناش غنبقاو خدامين ب اس اف باغابوغ اس اف. نحيدو هاد اس سي هنا. غادي ناخدو SA'. هادي غادي نديوها للطرف الاخر وغادي نقلبو تعود عندنا SA' كتساوي اس اف فوا اس ا على اس ا موان اس اف. دونك وهكذا غنقدروا نعرفوا لا بوزيسيون ديال ليماج فين غتكون عندنا ليماج. لو غونديسمون حنا قلنا قبل ان لو غونديسمون شنو تيساوي لنا في الميغوار سفيريك موان اس ا بريم سور اس ا. وعندنا ان الغونديسمون كيساوي لنا ا بريم بي بريم ديمونسيون ديال ليماج على ديمونسيون ديال لوبجي. الوغ علاش درنا هاد ا بريم بي بريم على ا بي؟ حيت من بعد هاد اس ا بريم غادي نكونو نحسبو هادشي بالنسبه للوكا ديال اس ا الاول موان 30 غنحسبوها تخرج لنا واحد اس ا بريم وغادي نديرو موان هذيك اس ا بريم اللي خرجت لينا سور اس ا اللي عندنا مثلا هاد 30 في البروميير كا غتعطينا هاد لو غرونديسمون. وحنا عارفين ان ا بي في 1 سنتيمتر دونك غنجبدو ا بريم بي بريم غنجبدو لا طاي نكونو جاوبنا على هادي لا طاي ديال ا بريم بي بريم. هادشي اللي غادي نشوفو هنا. الوغ هنا عندنا اس ا كتساوي لنا موان 30 سنتيمتر في البروميير كا. لا كيسيون 2 نعاود لا كيسيون ولا نعاود لا ريبونس ديالها؟ يلا محمد نعاود لا كيسيون نعاود لا réponse. Alors, la question, quelle détermine l'image A', B' de AB, ديال واحد l'objet AB, en précisant en précisant sa position, sa nature, son sens et sa taille dans les différents cas suivants. Alors, خصنا نحدو la position et la taille ou le sens ديال A', B' في هاد لي دو كا. بالنسبة لهاد لو كا اللي عندنا SA كتساوي موان 30 سنتيمتر و SA تساوي 20 سنتيمتر. الوغ حنا كنتريتيو بالنسبة للبروميير كا دونك خصنا نحسبو SA'. غادي نجبدو SA' منين غادي نجبدو SA' انطلاقا من لا فورمول دو كونجوغيسون اللي هي هادي وتخرج لنا على شكل SA' كتساوي SF فوا SA على SA موان SF. والغرونديسمون بالنسبة للميغوار سفيريك كنعرفو هو موان SA' سور SA وكنعرفو ان
باغ ديفينيسيون الغرونديسمون تيساوي لنا هو الديمونسيون ديال ليماج على الديمونسيون ديال لوبجي. الوغ غنمشيو للبروميير كا اللي عندنا فيه اس ا كيساوي موان 30 سنتيمتر. اون تروف لي درنا الكالكيل ديالنا غنلقاو ان اس ا بريم كتساوي لنا 10 سنتيمتر، والغرونديسمون غنلقاو تيساوي لنا 1 على 3. وهاد 1 على 3 غادي نمشيو نعوضوه بالنسبه ونلقاو ا بريم بي بريم. هاد 1 على 3 غادي نعوضوها هنا، و ا بي عندنا هي كتساوي 1، دونك غنلقاو ا بريم بي بريم اللي هي 0.33 سنتيمتر. علاش خدمنا ب اس اف ماشي اس سي في لا فورميل خويا؟ بحال بحال ماشي مشكل، حيت حنا عندنا لي فالور ديالهم بجوج بحال بحال. غير قلت لكم انا هنا اون باسون ملي دزنا لهادي حطينا هنا اس اف ماشي اس سي، مرة بحال بحال حيت عندك بجوج لي فالور ديالها. اس سي هي عندك 30 و اس اف راه حنا لقينا 15، تقدر تخدم بهم بجوج بحال بحال وتعطيك ميم ريزولت صافي. الوغ خرجت لينا ا بريم يعني خرجت لنا ا بريم بي بريم كتساوي 0.33 سنتيمتر. دونك غير ملي خرجت لنا كتساوي لنا 0.33 سنتيمتر راه عندنا الكونديسمون بوزيتيف ياك، ولكن ما نقدروش نقولوا هذيك ليماج واش فيرتوال و بيان غيال بلا ما نشوفوا. قبل ما نشوفوا هاد الكونستركسيون جيومتريك غادي نمشيو غير لاس ا بريم. الا لقينا اس ا بريم بوزيتيف كبر من زيرو غادي نقولوا ان ليماج راها فيرتوال. الا لقينا اس ا بريم صغر من زيرو غنقولوا ان ليماج غيال. اس ا بريم عندنا كتساوي 10 سنتيمتر، دونك كبر من زيرو، دونك راها فيرتوال. هادشي اللي كاين، ليماج اي فيرتوال. غادي نمشيو هنا غنلقاوها ليماج هي هادي، غنلقاوها كاينه في لاسباس ايماج فيرتوال، وغنلقاوها دغوات. علاش؟ حيت الكونديسمون بوزيتيف اي بلو بوتيت كو لوبجي. بلو بوتيت كو لوبجي عندنا لوبجي شحال؟ لوبجي 1 سنتيمتر و ا بريم بي بريم كتساوي يلاه 0.33 سنتيمتر. دونك بلو بوتيت. مسيو وي مسيو وي عند مدام جباري كنا كنعرفوا واش غير ولا فيرتوال بالمره اسمو. كنا كنحسبوا لا ديستانس فوكال اوبجي، الا كانت نيجاتيف كنقولوا باللي راها غيال، ولا ديستانس فوكال الايماج الا كانت بوزيتيف كنقولوا راها غيال. فين هادشي؟ في الميغوار ولا في الديوتر؟ لا، لا ديستانس فوكال اوبجي ما عندهاش علاقه بلا ناتور ديال ليماج، ولكن شكون اللي عندها علاقه؟ لا ديستانس اوبجي اس ا بريم، لا ديستانس ايماج باردون هي اللي عندها علاقه مع ليماج. اس ا بريم الا حسبتي اس ا بريم ولقيتيها اكبر من زيرو دونك ليماج عندك راه فيرتوال، وإلا لقيتيها صغر من زيرو راه العكس، راه غير. سي بون. وي ميرسي. ماشي ما عندهاش علاقه بلي فوايي هادوك. امتى ملي كتحسب لا ديستانس فوكال شنو كتعطيك واش لي فوايي سون غيال و بيان فيرتوال. هذه هي اللي تقدر تخرج منها، ديك معلومه اللي تقدر تخرجها من لا ديستانس فوكال اوبجي ولا صح. مزيان. عندنا لا كونستريكسيون هي هذه. الوغ لا كونستريكسيون حنا درناهم بالديتاي البارح، ما بقاوش نرجعوا ليهم. حنا كشفنا غير التمرين وكيفاش ناخذوا ايدي وصافي. بالنسبه هنا خدنا اس ا في الدوزيام كا خدينا 20 سنتيمتر. لقينا ان اس ا بريم اللي حسبنا لقيناها كتساوي لنا 60 سنتيمتر. غرونديسمون ساوي لنا موان 3، دونك غتكون عندنا واحد ليماج كي رونفيرسي. اي ا بريم بي بريم خرج لنا موان 3 سنتيمتر، دونك 3 سنتيمتر راه كبر من ا بي اللي قلنا فيها في لوتور ديالها 1 سنتيمتر. دونك ليماج غتكون عندنا اون ايماج كي فيرتوال حيت كبر من زيرو، حيت 60 كبر من زيرو. فيرتوال renversé est plus grande que l'objet. C'est bon. حيت فيها لو فاكتور 3. فاكتور 3 كبر من لو فاكتور ديال لو ا بي ديال لوبجي اللي هو واحد. الوغ لوبجي et l'image sont virtuelles. هنا عندنا بجوجهم سون فيرتوال حيت خدينا اس ا كتساوي 20 سنتيمتر كبر من زيرو. ليماج اي رونفيرسي اي 3 fois plus grande que l'objet، هادشي اللي قلنا.
نفس جيسبر يكون التمرين هذا داز خديناه تمرين صغير باش نحاولوا نفهموا به داكشي. سي بون ندوزو لحاجه اخرى. نقدروا نقولوا غونديسمون صغر من واحد. دونك ليماج اي بلو بوتيت كو لوبجي حيت يقدر. ما كملتيش ليا خديج حيت يقدر هضري ولا كمل. ليماج بلو بوتيت ما فهمتكش مزيان خديجه. اكتيف المايك وهضري. اكتيف المايك وهضري. نقدر ما يعطيوناش لي فالور تاع ا بي غرونديسمون. نقولوا غرونديسمون صغر من واحد. دونك ليماج بلو بوتيت. لا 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 مقدروش نقولها حيت الا مشيتو لذاك لو ليان هذاك خليت لكم هذاك البروغرام اللي خليت لكم راه يقدر عندك لو ا بي لوبجي يكون لتحت يكون هنا. ا بي العكس يكون ا بي اصلا هو يكون غونفيرسي يكون لتحت ويكونوا بجوج عندهم لو سين نيجاتيف. فهمتي؟ دونك ما يمكنش لك تحد من انطلاقا من لو سين تقولي خصك تقارن ما بين لي فالور. الوغ دابا غادي نمشيو سميتو غنمشيو لداك التمرين. كيفاش حسبنا باش ما نحسبش ما فهمتش. شوف الا كنتي شي معطله راه داك الشيء خدمناه. انت تعاودوا تشوفوا الفيديو لا فيديو من بعد صافي. ابي باغ لا ابي باغ ما حسبناهاش عطاوها لينا. هاهي ان اوبجي ابي دو اوتور 1 سنتيمتر. هاهي ابي باغ عطاوها لينا في 1 سنتيمتر. يلا باش ما نتعطلوش ندوزو دابا للتمرين اللي كاين في سميتو في لا سيري. في لا سيري الوغ لا جيسبر كو لا سيري هي هادي اللي عطاتكم في التمرين هذا ديال الميغوار بلون. لحت لي فيديو كاملين السي محمد لحتهم في البارح حطيتهم كاملين. درنا 3 سيونس ولا ما شنو حطيتهم كاملين. الوغ عندنا قال لك ان دام ميزورون 1.70 متر وهذا يلا غادي نحطو راه ما يمكنش ليا انا يلا تنونغوجيستري فيه ونحطو السي محمد. Se met debout devant une glace qui est considérée comme un miroir blanc. Ses yeux sont situés à 10 cm بالنسبة le sommet ديال sa tête. La chaîne هي تيتوراسيون انا نوريها لكم في الاخر. Première question كتقول لك faire un schéma représentant les rayons lumineux qui arrivent aux yeux de la dame depuis les extrémités de son corps من tête et pied. Alors عندنا واحد الميغوار بلون ركزوا معايا دابا. عندنا واحد الميغوار بلون اللي هي هذه هي الميغوار بلون ديالي. هنا غادي نختاروا ان لا تيت نديروا ليها بي نعطيوها بي. لا تيت هي بي ولي بيي هنا واحد اس. لي بيي نعطيهم ا ولي زيو نعطيهم واحد بوين سي. هما لي زيو. الوغ باش نقدروا نشوفوا باش نقدر هاد لا دام هذه تقدر تشوف لا تيت ديالها. الوغ خصنا داك لو غايون انسيدون يجينا من بي انسيدون دو بي issu دو بي ولا جاي من بي يجي من بي باش فاتيت ريفليجي باغ هاد الميغوار هادي وغادي يمشي لي زيو باش تقدر تشوف لا تيت ديالها. الوغ عندنا داك لو برينسيپ ديال الروتور انفيرس دو لا ليمير اللي هضرنا عليه البارح اللي هو هذا. الوغ لور برولونجمون غيعطيونا واحد ليماج بي بريم. وهنا كنعرفوا ان بالنسبه للميغوار بلون هذاك لو غايون ريفليشي لو برولونجمون ديالو هما اللي تيعطيونا ليماج بحال كيما شفنا في الميغوار بلون في الكور. شفنا ان البرولونجمون هذا هو الغايون ريفليشي. لو غايون ريفليشي هو هذا. لي برولونجمون ديالو هما اللي عطاونا ليماج. الوغ اوسي هنا لي برولونجمون ديال هاد لو غايون هذا تيجي بواحد لونغل ديال لانسيدونس اي par rapport à la normale va être réfléchi بواحد لونغل ديال لا ريفليكسيون ار selon
البريمير لوا ديال سنيل ديكارت لا فالور ابسولي دي اي كتساوي لا فالور ابسولي دي ار لونغل دو ريفليكسيون البرولونجمون ديال هاد لو رايون ريفليشي غيعطينا ليماج بي بريم مي افون عفاكم واحد القضيه خصكم ديروها في بالكم هو افون دو تريتي نيمبور كال اكزرسيس خصك بعدا تقراه من بعد تحاول تكتب واحد بوتيت انتروداكسيون ولا واحد 3 فراز حتى 4 فراز شنو تبين فيهم انك راك فهمتي التمرين وفهمتي لا سيتياسيون مثلا هنا انك راك فهمتي عندك واحد ميغوار بلون مثلا هنا فهمتي ان ميغوار بلون شنو من الكاركتيرستيك ديالها عندها سيغماتيزم ريغورو هذه واخا تاخذ على 0.25 ما تخليهاش تضيع تكتب واحد بيتي تكست من بعد غادي تمشي دير شيما دو كوريسبوندونس لا شيما دو كوريسبوندونس في هذه الحاله ديالنا هي هذه الشيما دو كوريسبوندونس كتسمى شيما دو كوريسبوندونس هذه شيما دو كوريسبوندونس بالنسبه لو بي هو لوبجي هي لا تيت حنا بغينا ليماج ديالها دونك ها كتعطينا واحد ليماج بارابور واحد ميغوار بلون بالنسبه لي ميغوار بلون ما تنديروش لي زانديس ميليو حيت عندنا ميليو واحد اللي تنعتبروا جينيرالمون هو لاغ تنعطيو ان ان اللي تقريبا كيساوي واحد هنا عندنا لوبجي هما لي بيي يعطيونا ليماج بريم هي كيفاش هكذا كيفاش كيترسم الشيما دو كوريسبوندونس هذه ضروريه الشيما دو كوريسبوندونس ضروري هضرنا كيفاش لقينا هاد لو بي بريم دابا نفس الحاجه بالنسبه لهاد لي بيي هاد لي بيي واحد الغايون ايسي دو غيجينا من لو باتيت ريفليشي بارابور هاد ميغوار بلون هادي اللي عندنا ان بي وغادي يمشي لي زيو باش نقدر نشوف لا دام تقدر تشوف لي بيي ديالها هنا عندنا لو ميم فينومين ديال الغوتور انفيرس دو لا لوميير اللي هو هذا وغيعطيونا واحد ايماج بريم اللي كنلاحظوا pour tout point de l'objet AB correspond à une seule image هنا هاد AB هذا correspond لواحد الايماج واحده ابريم بي بريم شنو تعني هادي دونك هادي غدير ان بليك عندنا في الميغوار بلون سيغماتيزم ريغورو نيشان بالنسبه ابريم بي بريم هي ليماج سي اون ايماج هاد ابريم بي بريم سي اون ايماج فيرتويل ديال هاد لوبجي AB virtuelle et droite est de même dimension que AB. De même dimension que AB est symétrique de AB par rapport à le miroir. Symétrique. Alors, هادو كيفاش ترسموا حنا هضرنا عليها بلا ما نقراوها. كيفاش ترسموا حنا هضرنا عليها. Alors, نمشيو دابا للدوزيام كيسيون. قال quelle doivent être la dimension minimale et la distance au sol du miroir pour que la dame se voit tout entière dans le miroir. Alors, هنا هاد لا كيسيون هادي عندنا نكون من جوج ديال لي كيسيون خصنا نعرفوا لا ديمونسيون مينيمال ديال الميغوار pour que la dame se voit tout entière ونشوفوا لا ديستانس ديال هذا الميغوار بارابور او سول شحال خصنا نهزوها في لو سول باش نقدر هاد لا دام سو فوا tout entière باش تقدر تشوف راسها كامله دونك اللي كنلاحظوا هو انه اللي غادي تخصنا هو خصنا جوست لا ديمونسيون مينيمال ديال الميغوار باش تشوف راسها كامل هاد لا دام هي هاد اي جي هاد اي جي Monsieur, pour que la dame se voit tout entière, on a besoin juste de la partie IG. Oui, exactement. Ouais, IG. Alors, إلا خدينا هنا هذا الشيما هذه كتبين لنا. دونك عندنا هنا un homme ou bien un bonhomme. دونك باش يشوف كامل خصو غير جوست هاد لا بارتي اللي سميناها حنا IG. هاد لا بارتي IG. Alors غنكملو خصنا نشوفو دابا لا ديمونسيون مينيمال هاد اي جي ou bien جي خصنا نحسبوها لا ديمونسيون مينيمال nécessaire pour que le bonhomme ou bien la dame بحال هذا قبل كانت قايله في لينونس ديال ليكزارسيس انه ان بون دابا ان دام ماشي مشكل بحال puis se voir et جي شنو غادي نديرو غادي ندخلو باغ لا هذيك العلاقه ديال شحال ندخلو لبوين سي دونك هي جي سي بلس سي الوغ شنو هي جي سي نرجعو باش نشوفو جي سي جي سي هي هادي سي هي البوان اللي مقابله مع لي زيو اللي قلنا نسميوها لي زيو حطينا هنا سي وحطينا هنا بي مثلا لا تيت اللي مقابله مع ديال لا تيت حطينا لتحت ا
دونك شنو هاد سي جي؟ سي جي كنشوفوا ان السي جي هي ان دومي فوا ا سي، هي واحد على جوج هاد المسافه. دونك هاد سي جي، دونك هاد سي جي هادي كتساوي لنا ou bien وي هاد سي جي هادي كتساوي لنا واحد على جوج نص ديال ا سي. هادشي اللي حطينا هنا، بيان جي سي كتساوي لنا واحد على جوج ا سي. دابا نمشيو لسي اي. سي اي هي هادي، سي اي هي واحد على جوج بي سي، واحد على جوج سي بي. سي بون مزيان. الوغ غادي نشدو غادي نعملو بواحد على جوج. شنو غادي يبقى لنا؟ بقى لنا ا سي بلس سي بي، دونك هي واحد على جوج ا بي. وشنو ا بي؟ ا بي هي الديمونسيون كامله ديال هذيك لا دام. سي علاش دخلنا؟ انا قلت لك معرفتش واش كنتي معنا في الاول ولا لا. محمد خويا محمد قلنا ان لي زيو غنعطيهم سي، حطينا هنا بواس، هنا حطينا سي جوست بور سامبليفيي لو كالكول ونطيحو نيشان في جي اي بدلالة ا بي، باش نعاودو هنا تاني نحيدو هاد السي والسي نحيدوه من هنا ونطيحو في ا بي نيشان. هنا في ليكزارسيس قالنا ان ا بي ينضم ميزورون 1.7 متر، دونك هاد ا بي هادي فيها 1.7 متر. هنا في التمرين اللي كان قبل شحال هذا كانت هي 1.75، دونك هنا 1.70 على جوج اللي تقريبا عطاك هي 0.8 غادي تعود 5. دونك جي اي كتساوي 0.85 متر، هادي هي لا ديمونسيون مينيمال ديال الميغوار pour que la dame puisse se voir tout entière. C'est bon. Alors d'abord قلنا deuxième question اللي كاينه في هذيك لا كيسيون نيميرو 2 هي خصنا نشوفوا لا ديستانس. هاد لا ديستانس هادي بارابور او سول باش غادي نهزو هاد الميغوار باش نقدر هاد لا دام هادي اللي عندنا في التمرين تشوف راسها كامله. Alors, on doit placer ce miroir de dimension GI, واحد dimension اللي عندها هاد الميغوار اللي عندها dimension GI اللي حسبناها dans une distance SG دي سول. حنا حطينا اس جي هي هاد البوان هادي عزلنا هي اس، دونك خصنا نحسبوا هاد لا ديستونس هادي اس جي، هاد لا ديستونس اس جي. غنمشيو اس جي. شنو هي اس جي؟ هي ا جي، حيت قلنا ان اس ان هذا راه كوريسبون هاد لو بوان ا، بحال كيما لا تيت هنا حطينا كوريسبون على بوان بي. الوغ هي ا جي اونتر هاد ا و جي غادي ندخلو لبوان سي تاني بحلقة شارب، دونك هي ا سي بلس سي جي. نخليو هي ا سي، هاد سي جي غادي نديرو لافيرس ديالها اللي هو موان جي سي. الا قلبناها شنو عندنا؟ موان هنا موان جي سي، وكنعرفوا ان جي سي من خلال هنا نبدل لا كولور ارا لي ريفير. بالنسبه لجي سي عرفنا انها كتساوي 1 على 2 ا سي، دونك موان جي سي كيساوي لنا موان 1 على 2 ا سي، وهنا هو 1، دونك 1 ناقص 1 على 2 هي 1 على 2 ا سي. شنو هي ا سي؟ رجعوا ا سي هي من هنا لهنا، حنا كنعرفوا ان قال لك انضم ميزيرون، كنعرفوا حنا ا بي كامله فيها 1.70 متر، ولا ديستانس ما بين لي زيو ولا تيت هي 10 سنتيمتر، هي 10 ديال لي سنتيمتر. دونك باش نحسبوا ا سي دونك هي 1.7 موان 0.1، دونك هي 1.7 موان 0.1 اللي تخرج لنا هي 0.6، هي 1.6 باردون، هي 1.6 متر. الوغ غادي نجيو هنا نديرو هي عند سي اس جي هي ان دومي ا سي، دونك هنا عندك 0 هي 1.6 على 2، هنا نيشان غتعطيك 0.8، الا حسبتيها غتعطيك 0.8 نيشان متر. دونك بهكذا غنكونو حسبنا لا ديستونس باش غادي نقدروا نهزو هذيك لا ميغوار من هاد لو سول اللي هي 0.8 متر. سي بون صافي. دابا ندوزو لحاجه اخرى، ندوزو دابا على لو ديوبتر بلون. وي مسيو.
C'est vrai. Alors, le dioptre plan, le dioptre plan comme définition, c'est une surface plane qui sépare deux milieux transparents homogènes d'indices différents. هذا هو le dioptre plan. شوف ما نشوف لي شي كيسيون ولا شي حاجة. Oui. Alors, d'indices différents. هذا هو le dioptre plan. هذا هو le DPI. هذا هو le dioptre plan. Un de deux indices différents, N1 ou N2. Alors, la formule de conjugaison du dioptre plan N1 sur HA1 égale N2 sur HA2. Alors, باش تصوب هذا خصك تراعي الدوزيام لوا ديال سنيل ديكارت اللي كيقول N1 sinus I1 égale N2 sinus I2. في الميغوار بلون شنو كنا خدمنا غير جوست خدمنا جوست بالبروميير لوا ديال سنيل ديكارت اللي كيقول لا فالور ابسولي دو I égale لا فالور ابسولي دو R. دابا هنا نخدمو بالدوزيام لوا ديال سنيل ديكارت اللي كيقول لك N1 sinus I1 égale N2 sinus I2 باش نديرو لا كونستركسيون ديالها. كنلاحظوا ان لوبجي ديالنا هو A1 ليماج ديالو هي A2. الوغ هنا عندنا لانديز ميليو N1 وقالوا لنا سي N عطاونا هنا في هذا الكا ان N1 كبر من N2. اوتوماتيكمون الا كانت N1 كبر من N2 دونك غتكون I2 هي اللي كبر من I1 باش تبقى عندنا ديما ليغاليتي ديال هذيك الدوزيام لو ديال سنيل ديكارت N1 sinus I1 égale N2 sinus I2. دونك I2 قلنا غتكون هي اللي كبر غيمشي لنا واحد لونغل دانسيدونس هي هادي va réfracter le dioptre غادي يكمل لنا لو غايون. دونك لو برولونجمون ديال لو غايون ريفراكتي هذا هو لو غايون ريفراكتي هو هذا لي برولونجمون ديالو هما غيعطيونا ليماج اللي هي A2. الوغ كما كنعرفوا ان بالنسبه للميغوار بلون ديوبتر بلون لو سونتر فيهم بجوج كيكون situé à l'infini كيكون في l'infini le centre. Les points objets et images sont toujours de nature contraire, c'est l'un réel et l'autre virtuel. هي نفس الكاركتيرستيك اللي قلنا بالنسبه للميغوار بلون هو انه الا كان لوبجي ريال ليماج ديالو فيرتويال الا كانت ليماج فيرتويال الا كان لوبجي فيرتويال راه ليماج ديالها غتكون ريال. الوغ دابا نمشيو لهاد ليكزارسيس اللي عندنا. معرفتش شنو عندكم واش اكزارسيس ولا شي حاجه. المهم قالك ان oiseau او se met à une hauteur h au-dessus de la surface d'eau d'un grand lac d'un petit poisson B et situé à une profondeur K. حنا غادي ناخذوا في التمرين هاد البروفوندور هي B. Par rapport à cette même surface, sachant que la distance séparant les verticales passe par O et B et A. Où le première question, où le poisson voit-il, où l'oiseau voit-il le poisson, où le poisson voit-il l'oiseau. Deuxième question. Alors واحد الحاجه بغينا نتفقوا عليها هي في الاول لانه بالنسبه مثلا كتكون في البحر في البلاج كتبان لك شي حاجه في الماء ملي كتبغي تمشي تقيسها بيدك كتلقاها بعيده. هذا هو لو ميم فينومين اللي عندنا. الوغ فدابا مثلا لو بيشور الا خدينا لو بيشور او بيان لوازو كنبقاو ديما في التمرين كونتكست ديال التمرين الا خدينا لوازو راه ما كيشوفش البواسون ريال راه تيشوف ليماج دو بواسون مثلا الا اعتبرنا هادي لو جينيرالمون اعتبرناه تقريبا ديال سميتو ديال لوازو. الوغ هو شنو تيشوف لنا جوست ليماج ديال البواسون ماشي تيشوف لنا البواسون فين كاين بالضبط تيشوفها قريبه ليه. باغ كونطخ هي راه بعيده كتكون بعيده شويه. الوغ هنا شنو خصنا نقلبو قالك او لوازو فواتي لو بواسون دونك خصنا نشيرشيو لا بوزيسيون ديال لو بواسون فين كاين لو بواسون خصنا نشيرشيو. دونك on doit chercher la position ماشي ديال لو بواسون باردون ديال ليماج دو بواسون ديال ليماج بي بريم دي بواسون. ضروري خصنا ندوزو من شيما د كوريسبوندونس اللي هي على هاد الشكل. عندنا بي البواسون هي لوبجي ليماج ديالو هي هادي بي بريم هي بي بريم الى عطيناها بي بريم وهادي هي بي. الوغ لوبجي كيكون في الانديس ان 1 اللي غنعتبرو دابا غادي نتفقوا على ان الانديس ان 1 غنعطيوه بالنسبه للو والانديس دو غنعطيوه ان 1 الانديس ان 2 اللي غنعطيوه هو ديال الاخ
غيجي شي واحد غيقول لي علاش عطينا لانديس دو ليغ ليماج دو بواسون بي بريم و ليماج دو بواسون حتى هي كاينه في لانديس دو لو. تنعطيوها بالنسبه فين كاينه، فين تتشوفها. الوغ شكون اللي تيشوف هاد الوازو اللي